تخسر. جات قاعد تخثوني ولا بهالليل؟ عندي ويا يوسف تحدي من 10,000، اذا قعد على الكرسي بدون لا يحرك رجليه ياخذ هاي 10,000 تصير ملك اله. والله يا عمي خوش تحدي، بس خابر اذا صار بيها غش او هذا قام يقنقن يم ماما واخذوا 10 ترى ما يصير. اي والله ما يصير. خلاص انت الحكم وانت الشاهد. والله تاخذها من هالشارب، بس لازم ما تحرك رجليك. حركتهن يوسف. يوسف شغل عقلك، شغل عقلك. اي قربت لك الكرسي. بطنك ببطن. انت قاعد تسوي لي مقالب، والله لا ادوس على راسك. حبيبي هذا مو مقلب، هذا تحدي، بس انت زمال. زمال تعال سوي. يلا قوم اخر. هذا ما اتفقنا هنا. لا شلون؟ مو ما حرك رجليه؟ زين شو قوم؟ قوم. عيد اليوم 5. من الف. خلاص احنا مو اتفقنا ما بيها قوش. يا يوسف ما قش. بس ضحك هالمرة، بس ضحك.